أزول أزول يا سيمان وين مرحبا يسون إفكرت نظام وغيغاود la recette ال gâteau تاجديت ممكن تزعمي ظلي بوغ la recette les sablés سكوغير la recette كعكات اشكيت بوا دوك les étapes نس بوا دوك les secrets نس c'est la pâte حرمد la farce اي كوراتي دي طليا donc كيم تبعثوك la vidéo حالا ما تسقالا parce que chaque étape تسعى الفايدة وتسعى المعنى. احلى سلام لاحلى متتبعين، نقول لكم نحبكم ونموت عليكم. اليوم كولا ولات ب recette جديدة ولا بوصفه حلوة جديدة للعيد. الوصفة هذه هي كعكعات بالطليه، الطليه تاعها تذوب في الفم و la pâte تاعها طرية مع مكون سحري. اقعدوا معايا حتى للاخر باش تكتشفوا واش هذا المكون اللي اعطى انتعاش وبنه للكعكعات تاعنا. ديال la recette باسكي حواجه 3 كيلات الفارينه، حواجه ثون سكر glace، حواجه شوية la vanille، حواجه ضاني شوية الملح، une pincée de sel كان شوية كان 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 وتسفغ تاع السوسيت. اسنانو لا سميتو السمن، السمن نسخس ان دوا الكيلانيا وسنكمي الزيت. et bien sûr نتسويا لما الزهر اكد المكون ني الحاجة ني سويسي تجمع كمية la vidéo découvrir سويسي تجمع la pâte نو ايوا ساكي. لتحضير الكعكعات نحتاجو 3 كيلات فارينه، مغرفه كبيرة تاع سكر glace ولا مسحوق سكر مسحوق، شوية فانيليا وشوية ملح، ونزيد شوية ماشي شوية كيلة كيلة سمن ناقص اصبع، ونزيد نكملوه بالزيت. donc كيما قلت لكم وجمعتها بمكون سحري. قعدوا معايا تكتشفوا واش هذا المكون اللي جمعت به كولا la pâte تاعها. ذاكي ثورا نخمن ترودي تنصفا ونسمير السمن ني هاكد الزيت ني يقرا دي السمن ني حمانا موشا وني كيرسو كلي الفارينه ني خاطر انا مشو تفمالا امثات تيطالي مونت امثيوا ونتيوا مي تسمار السمن ني انو تاش طوح من الزهرة في السمن ني ايوا كني وني كيرسالا السمن ني داخل الفارينه وكنا وندفع la pâte نون lisse. هنايا كي تفرغوا هذاك السمن والزيت زيدوا له شوية تاع ما زهر باش هكذا ما تحجرش السمن مع هذيك الفارينه. ولازم السمن يكون دافي ماشي بارد ماشي ساخن باش هكذا ما تتكتلش هذيك الفارينه مع السمن وتجيكم عجينه طرية وشابه وسهلة للخدمة. هذا خدنا bien la marg اسم السمن اللي ياكل الفارينه اللي تشمع داخل الفارينه وكني تكرساره. ومن بعد دينا ياق سياقي سياقي ومن بعد دينا الدماغ voilà هاد الدماغ ثقرة تاقي سميت la canette، la canette الكازوز ناشف حال خاطر la canette سميح les gaz donc تينا غايا خير ويا غداوم ثقرات نظن ذواقي اسويتا كون conseiller هو تجماميس la pâte نون يتكس يوث la fraîcheur يتكس يوث الفنا زعما غا تحكو فلس donc تزيد تيثارا وسيتيد ارثيد الخبر. هذا هو المكون السحري اللي زدته للعجينه تاعي كيما شفتوه، زدت له غازوز الابيض، ما تزيدولوش هذاك المول اللي عنده les couleurs باش ما تلونش العجينه تاعكم. donc زدت له هذاك الغازوز الابيض، جمعت العجينه به، مد واحد الانتعاش للكعكه تاعنا، ما نحكي لكمش، لازم تجربوه وترجعوا لي بالخبر. مثلا مشيت تفريه la pâte ينو مي تجمع تفرد ليس تفرد اشكيت ثورة تجا الترس اي كنيت تجاميها سيما ترسو سيما تغطوع سيما تغاوية كنقارن او نتسهي ماضي ماضي الى خدمة. donc ثورة داخل les sachets وتجا تستعفو. هاي لك العجينة تاعي بعد ما جمعتها بهذاك الكازوز خرجت طرية وخرجت lisse ملساء ما شاء الله. donc نجمعها داخل ال sachet ونخليها ترتاح. قد ما خليتوها ترتاح مليح، خاطر كل ما ترتاح تمد لكم نتيجة الله الله. نسلكها سي la pâte ني غادو غير la farce اش نرضخ الكعكعتنا ذاك خمار كاوكاو الزيخ bien تفاغ 3 الكيلات الكاوكاو السكر سنقص غاس وسخدم غير الكيلا parce que سميت ال glaçage نيسا السكر donc بغي غير ندفع تشور السكر ري غاس هكا نبيض النفس يزيد شويه في النفس voilà. من بعد تجمع كسو من الزهر كيف بغي غير سانو القرفه حاجه اي يصلحن الفنا ال citron ني غاسراغ في ال glaçage donc غير تقيم يوث الفنا que ce soit القرفه كان que ce soit ال citron كان ذاك تخلط كلش وتجمع سوا من الزهر وتجا غادي يستعفو او نديني واقي قد ما تجمع يستعفو قد ما وانت فك او سميت هذه ميو كلها وادي فسيك سكرني وندفع سميت الحشو نون la farce نون وتحرق رايا نتغير نضزور. هنايا بالنسبة للحشو نحتاجو 3 كيلات كاوكاو ولا لوز كل واحد ومقدورو. انايا درت كاوكاو donc حكمت 3 كيلات كاوكاو زدت له زدت على النص سكر خاطرش ال glaçage عنده السكر ما بغيتش نكثر السكر. وبعد ما زدت له حتى اضافه اخرى لا قرفه لا قرنفل لا والو، حبيت نكهه الليمون اللي نحطها في ال glaçage تبقى تنعش هذيك الكعكه. donc جمعتها بماء الزهر. من بعد تخليوها ترتاح قد ما تخلوها ترتاح تجيكم النتيجه ما شاء الله. donc كميه كملت بالقبيليه. donc اذا جيت تجمعوها كامل وتخلوها في الفريجيدير ترتاح كما قلت لكم قد ما خليتوها تمد لكم نتيجه الله الله. voilà ثورة ميث كيفامل كل غادي نبدا خيط sachet توداوي مسافري جدي غادي يستافو قد ما تجمع يستافو ونديف le résultat اش كيف. لاقي ثورة مستافا la pâte ينو تيد دما وتخمر تيقرا سنتي مشطحة كن كان دفع تاذي تال كليا ذاكا وندفك غير astuce ايوا نسعي على الميزان وحوايج مال الميزان. donc تفهم تخمم ثم زواروث وتطفم القيسينس نكني طفاغ ثاغوموت تبيدوت نا ثاغوموت الحاجة نا تطفم الحاجة وني هوان. المهم ونديو القيسنيا فوالا نكني طفاغ ثاق نكني طفاغ ثاقيا. ريخت تشارغ هكا كثير لاباط بري تيتكسا وين القيس فوالا تحول كلش لا لي زاستيس إلا ياك ومشات تسلكي إيمان نون. هنايا إلا ما عندكمش ميزان ماشي مشكل، تحكموا أي غطاء تاع قرعة، المهم يمدلكم القيس سوا سوا، تسيو وحدة ومن بعد تحكموا هذاك القيس، ومن بعد تعمروا بها. كيما راكم تشوفوا أنا حكمت هذاك الغطاء كقيس باش نقيس به، ومن بعد جاو كامل كيف كيف قد قد كيما يقولوا، ومن بعد نعدلهم ومن بعد نشكل الكعكات تاعي. لكن ثورة مي تقعد غاكلي عندكم صيغة تيطالي غيوث يوث هي قاعد تيطالي تارقاقين مليح. إوا كني غاون تفك الكعيك عنون تخففات ماشي تمازايانت مي تيطالي من لاباطني غادي تم لافارسني كيف كيف تخمم قدام باستر مديت الماس ابرا تدارولي كمية كانت ويم كلشي فاندي لا فيديو دونك ان شاء الله اتفهموا. مي تكفي غوك سبارتي تدوغ غير الطلية ذاك حوايج على السيترون ونتقى غير لا كونتيتي كذا كي كذا خدمة خدمة ساشي سكر كلاص يفغيد سوا سوا. دونك خدمة 24 خدمة ساشي سكر كلاص. ابري طفا إملي تمللت راني غير السيترون. شوية السيترون يقرات تخمم أودي باراكيا خاطر ما تخلط سكر كلاص نينا مش هو نيوغال هذه فستيا. ابري ستغن جايت كان حوج معاك سفوس تحوج معاك الطلية كي تفرض ما شاء الله. أترقي مشيت شيط مثويا تخص سميس مثويا تحيوية وني أساس طريقتي فيه السكر كلاص مثويا تخص سميس السيترونة أمن الزهر أطريقتي فيه مستعمل أمن الزهر داك اللحم سياقي تخلط سياقي على ما تبضم حالة تكستير يتبغى. هنايا نبداو في الطلية. دونك حكمت عصرت ليمونة وزدت لها بياض بيضة خلطتهم ما بيناتهم. بعد حكمت سكر كلاص وبديت نزيد له شوية بشوية ونخلطو غير بالعقل باش هكذا ما تتسرحش ولا ما تكونش جارية هذيك الطلية. إلا شتوها جارية زيدوا لها شوية سكر كلاص، إلا شتوها بزاف قاصحة زيدوا لها ما زهر. دونك نروحو غير بالعقل باش نحصلو على طلية مليحة. ذاكي ثورا غاسنانو كان شي طاح بما نزهر حالا ما نبضوك على لا تيكستورين نبغا وكني صفارة ياقي ياق شي طاح إوا كني وكنت غلفالة وتفتيا راه خاطر ملي كتسمع مثلا نزهر في ديك التاتو غاي تفتيا الكلية. دونك ذاكي غنوثاس شوية شوية كان بما نزهر. أما كتويم أثنا مشي ياقاتيا ياقاتيا تفسي ماضي ماضي وياقاتيا ثقور. ابري لا كولور كل يوم غادي يخدم لا كولور يسهوان كذا كي خطا ساغ لي فلور ني فير سي بور سا يسخدم الكولورون فير. كما قلت لكم لازم نحلوها غير بالعقل ونزيدو ماء الزهر بالعقل، وبعد كي توصلوا للنتيجة اللي كيما راكم تشوفوا في لا فيديو نديروا لها ملون، الملون اللي تبغوه. انايا عندي ازهار هذوك لا كولور تاعهم خضراء، سي بور سا حكمت الكولورون الاخضر. وما ما تزيدوش بزاف، شوية بشوية باش هكذا ما تجيكمش لا كولور قاصحة وتجيكم لا كولور شابه. هاتني هي غاطلي اني غنمشي دفاغ دفاغ كي تلقى كاتني ميستري غاكني الطلية اني غاستاج تجيكتني فغتد اش كيفات. دونك ان شاء الله تيم تفهميت ان شاء الله اهتي تسيم وكون عجبت. هنايا نبداو نديرو لها في الطلية ونزينوها بواش عندكم، بالعقاش ولا بالازهار، كل واحد كيفاش يحب يزين. التزيين كيما تقول كولا كل يوم التزيين اختياري، ما نقيدكمش في التزيين، تزينوا كيما الكعكات تاعي. دونك انا ديت لكم فكرة، ان شاء الله كل واحد يدير كيما يحب. ذاك الكعكعتينو هاكم الصراحة تتلاغ اللي كيسات فاتد اش كيثت وستتلاغ شوية البريون اليمونتير خمسة البريون شبحان فاتد اش كيثت. فكميتي ديال لا فيديو تبين هذيك دفعت الكعكعتينو. هنايا بديت نحطهم في les caissettes بداتهم الدونتيل، شوفوا كيفاش خرجوا، واش خرجوا هبال ما شاء الله. وزدت لهم شويه ملون غذائي، ملمع غذائي، خرجوا ما شاء الله. donc سيوها وما تندموش. راني وصلت لختام la vidéo، نقول لكم ان شاء الله la vidéo تاع اليوم عجبتكم، ان شاء الله la recette تاع اليوم تسيوها وتنجحوا فيها. وعندي تاني حاجة حبيت نقولها، نطلب منكم الدعاء بالشفاء العاجل لأختي عاشقة النجوم. حبيبتي نقول لك ربي يشافيك، ربي اليوم ليلة القدر إن شاء الله ربي يتقبل مني، وإن شاء الله ترجعي لدارك بخير وعلى خير. أثني هي بضاعة ثقرا la vidéo تلا recette ناقص توجد. تفغداش كيت ان شاء الله la recette تسوجدم، ان شاء الله la recette تكون يعجبن. اهتثاس j'aime، اهتثاس les partages، اهتثاس les commentaires. نجاكم دي لهنا، نجاكم دي ثلويث la vidéo دي هدونا ان شاء الله ما يبغاو حنين. صحة فطوركم.